السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم أشرف شلبي من A to Z، والحلقة 17 من الفيجوال بيزك ابليكيشن. في هذه الحلقة إن شاء الله سنتعرف على الدو لوب بكل أنواعها، do until ودو while ودو without both. هي مثل الفور نيكست ولكن بأسلوب آخر، فهيا بنا. الدو لوب تأخذ 3 أشكال: دو، ثم دو معناها افعل أو قم بتنفيذ، ثم نضع كل الجمل التي نريد أن نفعلها، ثم في النهاية لوب أي كرر. فسيقوم ابتداء بدو بتنفيذ الأوامر سطرا وراء سطر حتى يصل إلى لوب تكرار، فيذهب إلى الأعلى مرة أخرى ويكرر، ثم يذهب إلى الأعلى مرة أخرى ويكرر، وهكذا، ولن تنتهي الدوارة ولن يتوقف البرنامج. وهذه أخطر شيء في التعامل مع الدو. يجب أن تكون هناك نقطة للخروج من هذا اللوب أو هذه الدوارة، ولذلك عند وقت معين وعند شرط معين نضع exit do، خروج من الدوارة. ممكن أن تأخذ do while أو do until. do أي نفذ، while طالما. يجب أن نفهم جيدا الفرق بين while و until. do while يعني نفذ طالما شرط معين يحدث، أما until أي حتى تصل إلى أو حتى نصل إلى الشرط هذا. إذن هناك فرق بين الاثنين. قد توضع while أو until مع الدو في الأعلى، أو توضع while أو until مع اللوب في الأسفل، والفارق هنا سنراه في التدريب إن شاء الله العمل. إذن دو لوب وبالداخل شرط حتى نخرج من هذه اللوب، أو while next while و until سيكون فيهم الشرط. سنرى هذا بوضوح أكثر في التدريب العملي. في الملف الذي معنا اليوم معنا مجموعة من السبروتينز: random 1 random 2 3 4 5. I تساوي 0 متغير قمنا بوضع قيمته ب0 كقيمة ابتدائية، ثم دو لوب. إذا ما بين الدو واللوب سوف يتكرر. دو افعل ماذا؟ الآي تساوي I زائد 1. إذا أنا أريد أن أعمل أو أكون عداد I، أي قيمة I تساوي قيمة I الفعلية أو الحالية اللي هي 0 المفروض في أول مرة زائد 1. إذا أصبحت الآي بقيمة كم؟ 1. عندما يتكرر للدو ستكون I تساوي I القيمة الحالية اللي هي 1 زائد 1 تساوي 2، وهكذا، فيصبح الآي عداد يقوم بالعد من 1 إلى أن تنتهي اللوب. range E5 value يساوي worksheet function. إذا أنا أريد أن أستخدم أحد الدوال الخاصة بالإكس. rand between 0 و 8. rand between هي دالة random، دالة عشوائية تقوم باختيار أرقام عشوائية ما بين الصفر والثمانية، ما بين الصفر والثمانية، من الصفر إلى الثمانية. إذا rand between هي دالة تقوم باختيار رقم عشوائي، أي رقم، ولكن ما بين الصفر والثمانية. إذا سيضع في خانة E5 أي رقم، ثم يختبر if E5 value إذا كانت قيمة ال E5 بتساوي 5، إذا ال B3 قيمة ال B3 value بتساوي B3 value قيمتها اللي موجودة حاليا اللي هي المفروض 0 فاضية فارغة زائد 1، إذا تصبح ب1 أول مرة، تاني مرة 2، تالت مرة 3 و4 وهكذا. إذا سيقوم في B3 بوضع كم عدد الخمسات التي ظهرت في ال E5 عشوائية، ثم سيقوم بعمل شرط آخر، لأننا لو تركنا بدون هذا الشرط، لو لم نقم بكتابة هذا الشرط أو هذا السطر، سيقوم البرنامج بإنشاء قيم عشوائية ما بين الصفر والثمانية
ويقوم كعدد الخمسات التي ظهرت هنا حتى ما لا نهاية، لأنه لن يتوقف البرنامج، سيذهب إلى لوب ثم يصعد، سيذهب إلى لوب ثم يصعد، فأريد أن أوقف البرنامج، فوضعت شرط if B3 عندما تصل B3 لقيمة 3 مرات، يعني ظهرت الخمسة 3 مرات عشوائيا، إذن exit do، اخرج بره الدائرة، اخرج بره الدائرة، سوف يأتي عند لوب ويخرج بره بعد اللوب، ينفذ الأمر H3 value اللي هو هذه الخلية تساوي I هي عدد مرات التكرار. إذن في ال H3 سيظهر لي كم مرة تم اختيار عشوائي حتى وصلنا إلى ظهور الخمسة 3 مرات في ال E5. سأنفذ ب F8 ابتداء. الاي بصفر دو أول مرة، الاي صفر، صفر زائد واحد، الآن الاي أصبحت بواحد. رينج E5 ورك شيت راندوم، اختار رقم، اختاروا صفر. هل الاي 5 ب5؟ لا. هل البي 3 وصلت إلى 3؟ لا. إذا لوب مرة أخرى أصبحت الاي بكم؟ ب2. رينج E5 وضع 8 وهكذا 3 6 5. إذا أحضر 5 وبالتالي كتب هنا مرة 4 6 5 تاني مرة، كلها أرقام عشوائية. 5 تالت مرة، المفروض إنه هنا يخرج، فعلا خرج بعد ما وصل إلى 3 خرج ووضع في ال H3 قيمة عدد مرات الدوارة أو عدد مرات تاج الأرقام العشوائية. إذا هو قام بعمل عملية راندوم عشوائي 10 مرات حتى تظهر الخمسة 3 مرات في ال10 مرات. سأكررها مرة أخرى، سأمسح هذا وأمسح هذا وأمسح هذا، وهذه المرة سأنفذها مرة واحدة 14 مرة. في 14 مرة ظهرت الخمسة 3 مرات وهكذا. إذا لأنها راندوم عشوائي ممكن تأخذ أكثر من قيمة في أكثر من وقت. هكذا تعمل الدو لوب. إذا استخدمت دو لوب بدون الوايل أو بدون until، لابد من وضع شرط داخل اللوب يجعل اللوب تقف عند حد معين، وإلا ستظل تستمر ولن يتوقف البرنامج معك. راندوم 2 سب روتين الثاني I بتساوي 1 دو وايل أي نفذ طالما أن الإي 5 أصغر من 7. يعني طول ما الإي 5 أصغر من 7 نفذ. هينفذ إيه؟ رينج E5 فاليو بتساوي I، يبقى سأضع قيمة I هنا، سأضع 1، بعدين الI تساوي I زائد 1، يعني 1 زائد 1 بتساوي 2. إذا عداد لوب ذهب إلى الدو، اعمل حتى طالما إن الفاليو أقل من 7، هي 1 يبقى أقل من 7. رينج I فاليو بتساوي I 2 زائد 1 3، ثم يكرر وهكذا. إذا هو عداد. بالإف 8 الI ب1 دو وايل طالما ان القيمه اصغر من 7 هي قيمه فاضيه او فارغه صفر، يعني اذا هي فعلا اصغر من 7 سينفذ. رينج E5 قيمه الاي حطها ب1، ثم I بتساوي زائد 1 لوب كرر 2 3 4 5 6 لوب. هل ما زالت اصغر من 7؟ نعم. نفذ لوب. هل هي اصغر من 7؟ لا، فخرج. ووضع كم مرة قامت هذه الدو أو اللوب بالدوران؟ 8 مرات. 8 مرات. ننتقل إلى راندوم 3. سأفرغ هذه الخلية. راندوم 3 F8 الI ب0 دو. هنا وضعت الوايل في الأسفل، دو أي نفذ مباشرة. رينج E5 بتساوي الفاليو الI هي ب0 في الأول، ثم زادت 1 طالما أصغر من 7 وهكذا، وسيظل يكرر حتى تنتهي 8 مرات 7، نفس القصة. إذا وضعنا وايل مع اللوب أو وايل مع الدو. نأتي إلى هنا ننفذ مع الأنتل بدل الوايل. سوف أمسح هذا الأول. ننفذ I بتساوي 0 do until
أي حتى تصل قيمة الإي 5 لأقل من 7. خرج مباشرة ولم يعمل أي شيء. ليه؟ لأن الصفر فعلا أقل من 7، فإذا لن يقوم بتنفيذ شيء. until غير while طالما إن القيمة أقل من 7 فظل يعمل. أما هنا حتى تصل القيمة إن هي تكون أقل من 7، هي فعلا وصلت أقل من 7، هي بدأت من أقل من 7، فبالتالي do until حتى تصل انتهي، يعني do نفذ حتى تصل إلى أن قيمة الإي 5 أصغر من 7 أخرج. أما هنا do نفذ طالما إن الإي 5 أصغر من 7، سيظل ينفذ طالما إن الإي أصغر من 7. هذا هو الفرق بين while وuntil. إذا الكود بالuntil لن يعمل مطلقا عندما تكون الفاليو أقل من 7. يساوي 7، والشرط هنا يساوي 7. ونرى ما هو الفارق بين وضع until مع do ووضع until مع اللوب. الI بتساوي 0. do until أي نفذ حتى تصل قيمة الإي 5 إلى 7. هي لم تصل إلى 7 بعد فسينفذ. الI أصبحت I زائد 1، إذا ب1. قيمة الرينج إي 5 أصبح ب1. لوب do until ما زالت until الI الآن ب5 7، الآن أصبحت 7. لوب ذهب هنا do until القيمة تساوي 7، القيمة الآن تساوي 7، إذا سيخرج بالفعل خرج. كم مرة دارت الدوارة؟ 7 مرات. لماذا؟ لأنه عندما أتى هنا خرج. لو نفذنا هذا الأمر نفس الترتيب نفس الكود، ولكن وضعنا until مع اللوب وليست مع الدو، نجد أن الفارق هنا سيقوم بعمل دورة زيادة. لنرى الI بتساوي 0، do نفذ 4 5 6 7 وخرج. كم مرة نفذ؟ 8 مرات. لماذا؟ لأنه عندما كان 7 do فنفذ هذا السطر ثم هذا السطر وكشف على الشرط فوجده فخرج. أما في هذه الحالة كشف على الشرط أنه يساوي 7 قبل أن ينفذ هذا السطر وهذا السطر فخرج من هنا. إذا في هذا الكود خرج من عند الدو ولم ينفذ السطرين اللذان بعد الدو. أما هنا نفذ السطرين ثم عمل التشيك فخرج بعد اللوب، وبالتالي نجد أنه في حالة استخدام الانتل مع اللوب قمنا بعمل 8 دورات، أما في حالة استخدام الانتل مع الدو قمنا بعمل 7 دورات فقط. وهذا الفرق يعني ليس مهما بالنسبة لنا في هذا الأمر، لكن مهم لك عندما تريد أن تحدد هل ترغب في إنهاء الكود عند هذه المرحلة وعدم تنفيذ الأسطر التي بعد الدو، أم أنك ترغب في تنفيذ الأسطر اللي بعد الدو ثم تنهي، على حسب الحالة التي تقوم بها، على حسب الكود الذي تبرمجه أو الحالة أو الكيس التي تعمل بها. هذا سيحدد لك أين تضع الأنتل، هل هنا أم هنا، وأين تضع كذلك الوايل، هنا أم هنا. إذا المقصد فهم الفرق بين الوايل والأنتل. وايل اللوب تظل تسير طالما أن الحدث موجود، أما الدو تظل الكود يسير until حتى يحدث الحدث تخرج. مرة أخرى الوايل دو لوب وايل أو دو وايل أي نفذ طالما أن الحدث موجود أو الشرط موجود، أما الدو until أو اللوب until الدوارة تظل تعمل حتى الشرط يحدث فتخرج. أرجو أن يكون واضحا الفرق. نحتاج أن نجرب بأنفسنا لنعرف الفرق. بهذا نكون قد وصلنا لنهاية حلقة اليوم، وإن شاء الله في الحلقة القادمة سنتحدث عن مجموعة من الأوامر الجديدة، سنتحدث عن IIF وعن switch، وسنتحدث قليلا
عن اللوجيكال تيستس. نراكم على بركة الله.